تسعل سعالا جافا وتعجز عن تحديد سببه؟ انتبه، فهذا النوع من السعال قد ينذر بخطر ما، فهو قد يشير إلى تهيج عصب الأذن أو الإصابة بأمراض الحنجرة أو الحبال الصوتية، وفي حالات أسوأ فقد يشير إلى سرطان الغدد الليمفاوية أو قصور القلب. أما أسباب هذا السعال فقد تتعلق بالجهاز التنفسي، مثل وجود جسم غريب فيه أو استنشاق مادة مهيجة، وربما يكون بسبب التهاب الشعب الهوائية أو بعض أمراض الرئة أو الربو، وأحيانا يصاحبه ضيق في التنفس وتسارع في ضربات القلب وآلام في الصدر، ويجب مراجعة الطبيب لتحديد السبب المباشر له وللاطمئنان أنه لا يوجد خطر محدق وراءه.